يزعم علماء الشيعة أن الآئمة يتحكمون في جميع ذرات الكون، لو أرادوا أن يخلعوا الجبال من أماكنها أو يضربوا الآلاف بضربة واحدة لفعلوا، ومع ذلك يتهمون آل البيت عياذا بالله بالجبن والدياثة. فخرج المعمم أحمد سلمان وقال أن الإمام العسكري ترك الرجال الأعداء من بني العباس يفحصون نساءه، يدخلون يفحصون نساء الإمام ليعلموا هل بهم حمل أم لا. وأنا أريد أن أسأل الشيعي: كيف يفحص الرجل المرأة ليعلم هل بها حمل أم لا؟ ولماذا تركهم الإمام العسكري؟ تتحمل تسمع المصيبة الأعظم؟ هجموا على بيت الإمام أكثر من مرة، بل كانوا يفحصون نساءه. عظيمة المصيبة. يريدوا يتأكدوا هناك حمل أو لا، للإمام ابن أو لا. تخيل انت ظلمة جلاوزة أزلام أرجاس يدخلون إلى بيت العفة والطهارة ويفحصون نساء الإمام. ترى مصيبة عظيمة. لكن احنا نقول والله سيدنا لك أسوة. إذا القوم دخلوا بيت جدك أمير المؤمنين، إذا هم فحصوا زوجاتك ماذا فعلوا بالزهراء؟ فمذ رأوها عصروها عصرا. ثم يقول للإمام العسكري: أيها الإمام، اقتدي بجدك علي بن أبي طالب، فقد ضربوا زوجته الزهراء وعصروها بين الباب والحائط ولم يفعل شيء علي بن أبي طالب، كان ساكتا. فهل هذا حب لأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ الحكم لك أيها الشيعي.